هي مسألة حياة أو موت بالنسبة للأوروبيين، إما أن نكون أو لا نكون. القارة الحديثة والتي ينادي شعبها بالديمقراطية والحرية باتت اليوم أمام خطر يهدد مستوى المعيشة فيها وحتى طريقة الحكم. نعم، اشتعلت الحرب في أوكرانيا، لكن تبعات تلك الحرب وصلت لكل دول العالم، وعلى رأسها الدول الأوروبية. صراع قديم جديد مع روسيا، الغاز بيد بوتين، وأوروبا حائرة في البديل. هل سيكون من قطر أم من إسرائيل؟ أم أن أمريكا ستنقذ الموقف بالتأكيد؟ كل تلك الحلول هي قصيرة المدى، وتعرف القارة بأنها ليست حلولا أبدية، لذلك عليها أن تستثمر في الطاقة المتجددة. التي لا يمكن لروسيا أو غيرها التحكم بها، لكن ذلك التغيير سيحمل معه الكثير من المفاجآت. أوروبا ستخرج من قبضة روسيا لتدخل تحت رحمة الصين. الطاقة المتجددة للجميع، لكن استخدامها يدفع الأوروبيين للاتجاه للصين. فكيف ذلك؟ وهل حقا ستصبح أوروبا تحت رحمة بكين؟ منذ اكتشاف النفط والغاز، ومن ثم قيام الحرب العالمية الثانية وإعادة تقسيم القارة العجوز، اعتمدت أوروبا على مدار سنوات طويلة على الغاز الطبيعي الروسي بشكل رئيسي دائما، حتى أنها كانت تعتمد على أكثر من نصف استهلاكها من روسيا. ذلك لم يمنع الدول الأوروبية من محاولة ترشيد استهلاك الغاز الروسي أو حتى البحث عن حل بديل. فمع بداية القرن 21 دخل العالم رسميا الصراع على الطاقة وتحديدا النفط. حرب قبل 10 سنوات في الخليج العربي بين دول جارة، ثم غزو عسكري على العراق في الشرق الأوسط، تلاه حرب عنيفة في أفغانستان، ومن ثم الربيع العربي الذي اجتاح المنطقة بالكامل. صراع على النفوذ والطاقة والسيطرة أقلق الأوروبيين وأجبرهم على إعادة حساباتهم من جديد. فمنذ العام 2015 وضع الاتحاد الأوروبي خطة محكمة للتقليل من استخدام الغاز الروسي بشكل كبير، وذلك من خلال تعويضه من دول أخرى أو استخدام طرق بديلة لتوليد الطاقة. في العام 2020 كانت أوروبا تعتمد على روسيا ب42% من استهلاكها العام، وفي العام 2021 باتت النسبة تقدر ب39.2%، هبوط وصفه الأوروبيون بالجيد، وأن الخطة تسير بالاتجاه الصحيح. لكن مع نهاية العام كان العالم يعيش رعبا كبيرا، حرب تقرع طبولها على حدود أوروبا. فلاديمير بوتين يحشد جيشه على حدود أوكرانيا، مهددا بغزوها لأنها تتجه للغرب أكثر، وهذا ما حدث فعلا. فبراير من العام 2022 أطلق بوتين غزوه على أوكرانيا ليخلط أوراق القارة العجوز بالكامل ويضعها في موقف لا تحسد عليه، وبدأ التهديد بالغاز سريعا. خط نورد ستريم 2 أحد أضخم المشاريع في القارة أعلن عن إيقاف العمل فيه. عقوبات أوروبية تفرض على موسكو، ومطالبات روسية بدفع ثمن الغاز بالروبل الروسي. رضخت العديد من الدول سريعا، أما التي رفضت فقطع عنها الغاز الروسي، وكانت تلك هي رصاصة الرحمة في قلب القارة الأوروبية. وعود أمريكية بإيجاد الحل واتفاقيات مع قطر لتكون البديل، لكن كل ذلك لا يحدث بسهولة مع أوروبا. فكان الحل المناسب هو الطاقة البديلة، الطاقة المتجددة كبديل مناسب للوقود الأحفوري الروسي. مشروع جديد أطلقه الاتحاد الأوروبي يهدف بشكل رئيسي لأن تصبح القارة خالية من الكربون بحلول العام 2050، وذلك كله من خلال زيادة مصادر الطاقة المتجددة.
في توليد الطاقة إلى 40% على الأقل بنهاية العقد الحالي، ما يعني أن أوروبا بحاجة لمضاعفة مولدات طاقة الرياح والطاقة الشمسية 3 مرات العدد الموجود خلال 7 سنوات فقط، وتلك هي المعضلة. لكن مع وجود مصنع العالم في الصين فلن تكون معضلة. تقول التقارير الأوروبية أن الاتحاد الأوروبي بالكامل يعتمد بشكل كبير للغاية على التكنولوجيا الصينية بهدف إيجاد بدائل مناسبة للطاقة عن الطاقة الأحفورية، إذ يكشف موقع بلومبورغ رقما هائلا عن حجم الصادرات الصينية للقارة الأوروبية في هذا المجال، إذ صدرت الصين ألواحا شمسية ومعدات تتعلق بالطاقة المتجددة بأكثر من 28 مليار دولار خلال العام 2021 فقط. من خلال تلك الصادرات تم تفعيل مزرعتين كبيرتين للرياح في كل من تارنتو الإيطالية وسينجي الكرواتية في مايو من العام 2022، وذلك بواسطة توربينات ومعدات صينية بالكامل. وفي المجال ذاته تهيمن الصين على المراتب 8 الأولى من أصل 10 شركات مصنعة لألواح الطاقة الشمسية في العالم، كما تحتكر أكثر من ثلث براءات الاختراع في ذات التكنولوجيا. يضاف إلى ذلك أن أكثر من 67% من الخلايا الكهروضوئية يتم تصنيعها في الصين، ويتم إنتاج أكثر من 80% من المكونات اللازمة لتصنيع توربينات الرياح في الصين أيضا، وحتى رقائق السيليكون اللازمة لبناء لوحة شمسية تصنع في بكين، ما يجعلها وبشكل فعلي تسيطر على تكنولوجيا الطاقة المتجددة بشكل شبه كامل. وفي ذات الوقت يجعل القارة الأوروبية قلقة من قبضة جديدة عليها، إذ تشير الأرقام إلى حاجة الأوروبيين لصرف أكثر من 30 مليار دولار سنويا لتطوير ذلك القطاع، والتي بطبيعة الحال ستذهب معظمها للصين، ما قد يعزز من قوة الصين الاقتصادية والسياسية ويجعلها تفرض نفوذها على القارة بشكل غير مباشر، وذلك من خلال الطاقة المتجددة. ساسة أوروبيون يقولون أن القارة لا يمكنها تحمل الاعتماد على الصين حاليا، ففي ظل التغييرات الجيوسياسية في المنطقة فإن تلك التبعيات قد تخلق مخاطر حقيقية في المستقبل. كما يحذر آخرون من تحول الاعتماد على الصين في ذلك القطاع إلى ابتزاز سياسي من قبلها ضد القارة. ففي حال نجحت القارة بالتخلص من الطاقة الروسية واعتمدت بشكل كلي على الطاقة المتجددة التي توفر قطاعها الصين، فحتما ستبقى القارة بحاجة الصين لتطوير وتحديث تلك التكنولوجيا مع مرور السنوات، خصوصا أن العديد من المشاريع التي تنفذ يتم تنفيذها بأياد صينية بالكامل وليس مجرد دعم لوجستي. وأنت وبعد سرد كل تلك الوقائع، برأيك هل ستخرج أوروبا من قبضة موسكو لتصبح تحت قبضة بكين؟